علمت نفس ما قدمت وأخرت. ما شاء الله. الله. يا أيها الإنسان. ما شاء الله. يا ما شاء الله. الذي خلقك فسواك فعدلك. ما شاء الله. يا الله. في أي صورة ما شاء ركبك. الله ما شاء الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. ما شاء الله. يعلمون ما تفعلون. يا ما شاء الله. الذي خلقك فسواك فعدلك.
في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. الله ما شاء الله. إن الأبرار لفي نعيم إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم إن الأبرار لفي نعيم ما شاء الله. وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. الله ما شاء الله. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين وما أدراك ما يوم الدين कहाँ पानी गर्म गर्म जरा सा ثم ما أدراك ما يوم الدين
ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ الله ما شاء الله. وما أدراك ما يوم الدين طيب لما اسكت ثم ما أدراك ما يوم الدين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين الله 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 يوم لا